انت لازم تاكل، لازم تعوض الدم اللي نزفته. طايع انت نزفت جامد، انت كنت بتهلوس وانت نايم. وقلت ايه؟ صحرا وديب وابوك مش دلال. ابوي مش دلال. ما هو مفيش حاجة اسمها دلال يا طايع. لا في، أنا دلال. أبوي كان بيقول على نفسه إنه دلال، بس هو عمره ما كان دلال. أنا اللي كنت بدله على المجابر اللي بيلاقيها، بس ما قالوش لحد خوف علي. الدلالين كانوا بيتخطفوا، الدلال كنز. أمي وأبوي ما قالوش لحد وما قالوليش أنا كمان. أنت حياتك ملخبطة أوي. دي لعنة الفراعنة اللي بيقولوا عليها.